اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا محيي ويا مميت، ويا مبدئ ويا معيد، يا من لا راد لفضلك ولا ممسك لرحمتك، يا من له الأسماء الحسنى والصفات العلى. إلهنا جئنا إليك، أنبنا إليك، أنخنا مطايانا بين يديك، اطرحنا ببابك فلا تطردنا عن جنابك. نسألك اللهم بكل أسمائك الحسنى ما علمنا منها وما لم نعلم، ونسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استشفيت به شفيت. نسألك اللهم أن تشفي الأرحام، اللهم نسألك أن تشفي الأرحام، اللهم إنا نسألك أن تشفي الأرحام، اللهم إنا نسألك أن تشفي الأرحام من كل سحر ومن كل عقدة فيه. اللهم إنا نسألك أن تشفي الأرحام من كل سحر ومن كل عقدة فيه. اللهم شاف الأرحام من كل الأسحار والعقد، اللهم شاف الأرحام من كل الأسحار والعقد. نسألك اللهم أن تشافي الأرحام من كل سحر وعقد، ومن كل سدد ومرض، ومن كل سدد ومرض، ومن كل سدد ومرض، ومن كل عين وحسد، ومن كل عين وحسد، ومن كل عين وحسد. نسألك اللهم أنت ربنا لا رب لنا سواك، ولا معبود لنا إياك. هذه جباهنا لم تسجد لغيرك، وهذه أكفنا لم ترفع لسواك. نسألك اللهم مسألة المحتاجين، مسألة من ليس له سواك، ولا راحم له إلاك. نسألك اللهم أن تشفي الأرحام من كل سحر وعقد، ومن كل سدد ومرض، ومن كل عين وحسد. اللهم أبطل سحر الأرحام، اللهم أبطل سحر الأرحام. إلهنا أنت قلت وقولك الحق، ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. إلهنا نسألك أن تبطل سحر الأرحام. اللهم إنا نتوسل إليك أن تبطل سحر الأرحام. اللهم أبطل سحر الأرحام، اللهم أبطل سحر الأرحام، اللهم أبطل كل سحر في الأرحام.